في حياتنا كده في علاقات بتنتهي بشكل واضح بكلمة صريحة أو بموقف قاطع، وفي علاقات بتفضل كده متعلقة على الحبال، لا هي خلصت ولا هي مكملة. مجرد شعور كده بالضياع بين طرف مشي وساب وطرف مش قادر يستوعب إيه اللي حصل. فيا ترى ليه الناس بتختفي فجأة؟ وليه العلاقات بتتبخر بدون سبب واضح؟ وليه الطرف اللي بيتعلق مش بيعرف يفك الحبال؟ فأهلا بيك في حلقة جديدة من بيني وبين نفسي، والنهاردة هنتكلم عن العلاقات اللي بتنتهي بصمت، في حلقة بعنوان متعلق على الحبال. فما تنساش تعمل فولو على كل البلاتفورمز عشان توصلك الحلقات الجديدة أول بأول. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. في حاجات في الدنيا كده نهايتها واضحة، زي فيلم بيخلص، باب بيتقفل، شغلانة بتخلص. لكن العلاقات مش دايما بتكون نهايتها بنفس الوضوح. في علاقات عارف كده اللي هو بتتحسن بجملة قطع، زي بقول لك يا بنت الحلال احنا مش هينفع نكمل مع بعض، وخلصت. عارف اللي هو والطرفين بيبدأوا يحترموا بعض وبيبعدوا، وبلوكات بقى وهكذا. وفي علاقات بتفضل متعلقة، لا هي خلصت ولا هي عايشة. أقرب وصف ليها إنها حبل، طرف منه سابه والطرف التاني لسه ماسك فيه بإيديه وأسنانه، مستني تفسير، مستني إشارة، مستني أي حاجة تقول له القصة دي خلصت خلاص. بس الحقيقة إن مش كل علاقة بتاخد نهاية واضحة. أحيانا حكايات كده بتخلص في نص جملة قبل ما الجملة الأخيرة تتقال أصلا، وتفضل أنت متعلق بتدور على الكلمة اللي ما اتفهمتش، على السبب اللي ما اتشرحش، على النهاية اللي ما جاتش أصلا. فبيبدأ يدور في دماغك سؤال: هل يا ترى اللي مشي كان مضطر؟ فأنا هجاوبك على الموضوع ده دلوقتي. مش كل حد بيمشي بيكون مرتاح. أوقات الشخص اللي بيقرر يبعد بيكون مر بمراحل كتيرة قبل ما ياخد القرار دوت. عارف اللي هو ممكن يكون حاول كتير، يمكن صبر، يمكن استنى ان الطرف التاني يفهم لوحده حتى، بس في الآخر ما قدرش يكمّل. عارف اللي هو جاب آخره، لإن الناس مش بتمشي كده وخلاص في أغلب الأحوال. في ناس toxic جدًا وبيمشوا، يعني مش هاعترض على النقطة ديّة، بس في أغلب الأوقات بيكون في دوافع خفية، حاجات صغيرة كده كانت بتحصل كل يوم واتراكمت لحد ما وصلت للحظة قرار. وتحديدًا أنا من وجهة نظري شايف إن في أسباب رئيسية، بس أنا هاتكلم عن 3 أسباب أساسية. فأول سبب وهو استنزاف المشاعر، بحيث إن في ناس بتلاقي نفسها في علاقة مستنزفة، سواء حب أو صداقة. عارف اللي هو بتحاول دايمًا تثبت وجودها، تحاول إن أنا أبقى موجود، أبذل مجهود، أدّي اهتمام، وفي المقابل مش شرط إن هو يحس بنفس التقدير. عارف اللي هو إيه، ممكن الطرف التاني يا سيدي يكون كويس جدًا، مش بيستغلك، إحنا بنتكلم أهو عادي بالمنطق أهو. ممكن أنت عمّال بتقدّم له بس هو طيب جدًا وما فيش منّه أي مشكلة ظاهرة، ولكن مجرّد إحساس إنّك دايمًا بتحاول ده كفيل إن يخلّيك تتعب أصلًا. وعارف اللي هو تبدأ إيه، اللي هو لمّا طاقتك تخلص تبدأ تنسحب في صمت. عارف اللي هو مثلًا، يعني أنا مش عايز أقول مثال من حياتي الشخصية لإن أنا مرّيت بموقف سيء زي كده، بس يعني الحمد لله خلص على خير. واحد صاحبك مثلًا بيحبك جدًا، بس أنت متعوّد إن هو اللي يسأل عليك الأول، هو اللي ينظّم الخروجات، هو اللي يطمن عليك وقت التعب، وأنت مش بتعمل دوّة بنفس الحماسة. هو مش متضايق منّك، بس بعد فترة عارف اللي هو هيبدأ يحس اللي هو إن العلاقة دي مجهودها منّه بس. اللي هو زي ما أنا قُلت لك مثلًا في حلقة رايح جاي لو سمعتها، إن العلاقات طبيعي تكون رايح جاي. فأنت لو العلاقة رايحة بس، اللي هو الطرف التاني هيبدأ يعني اللي هو يبعد، وهييجي يوم تلاقيه اختفى كده بدون أي سبب واضح بالنسبة لك، على الرغم من السبب واضح جدًا قدّامه، ومن حقه جدًا إن هو يمشي، أصل يعني العلاقة مش رايح جاي. فده كان أول سبب من أسباب إن البني آدم بيمشي. نروح لتاني سبب، وهو التغيير بدون توافق. أصل الناس بتتغيّر، دي حقيقة، بس مش دايمًا عارف اللي هو التغيير بيكون في اتجاه واحد. ممكن يكونوا 2 مثلًا بدأوا العلاقة بنفس الاهتمامات، نفس طريقة التفكير، نفس القِيَم، نفس حتى الحاجات اللي بيُعجبوا بيها، نفس الذوق الموسيقي، حاجات كتير. وعارف بعد سنين اكتشفوا إن كل واحد فيهم بقى شخص مختلف. واحد مثلًا بيدوّر على الاستقرار، والتاني لسه عايش بروح المغامرة. واحد لسه متمسك بالعلاقة بنفس الحماسة، والتاني خلاص بقى شايف إن ما بقاش فيها نفس الروح. وللأسف هنا بيحصل أسوأ شيء ممكن يمُر في العلاقات، وهو الانفصال التدريجي. عارف دوّة أمر سخيف جدًا، اللي هو مثال عليه مثلًا 2 بيحبوا بعض من الجامعة، كان عندهم أحلام مشتركة، بس بعد التخرُّج واحد فيهم بقى مهتم بالشغل والاستقرار، والتاني لسه شايف إن الحياة مغامرة وعايز يسافر ويجرّب حاجات جديدة. الفرق هنا بيبدأ بسيط قدّامك، يعني اللي هو عادي يعني ما يمشّوا الدنيا مع بعض، ولكن مع الوقت عارف اللي هو الفراغ اللي ما بينهم دوّة بيبدأ يكبر، لحد ما يكتشفوا إن كل واحد بقى ماشي في طريق مختلف، اللي هو كل واحد اختار الطريق اللي على مزاجه. والقرار اللي هنا إن هم يسيبوا بعض بيكون محتوم، حتى عارف لو ما حدش قالها بصوت، لأنهم بيبدأوا خلاص يمشوا، اللي هو مش هاسيب مصلحتي علشان أختار البني آدم التاني. فدي نقطة من أسوأ النقط اللي أنت ممكن تشوفها في حياتك. وبكده خلصنا سببنا التاني، ونروح لسببنا التالت. سببنا التالت وهو اسمه الرغبة في الهروب من المواجهة. في شوية ناس عندها مشكلة كده في المواجهة،
بتلاقيه بدل ما يقول لك بصراحة إنه مش قادر يكمّل وإنه العلاقة بقت صعبة بالنسبة له، عارف اللي هو هيجيبها لك بالعكس، يبدأ يقلل وجوده ويرد ببرود، يبقى مشغول دايمًا، يختفي في التدريج، لحد ما الشخص عارف اللي هو طبيعي أنت هتزهق وتمشي لوحدك، وده بيحصل على فكرة في الحب والصداقة على حدٍ سواء، والنتيجة مثلًا بتكون إن الطرف التاني بيفضل عارف اللي هو مش فاهم أنا عملت إيه غلط؟ هو مش عاوزني في حياته بس مش قادر يقول، طب هو في إيه؟ يعني مثلًا واحد كان مرتبط وبيبقى خلاص بقى مش حاسس بنفس الشغف، بس بدل ما يواجهها بدأ يقلل اهتمامه، بقى بيرد بعد ساعات، بقى بيتحجج بالانشغال، بقت اللقاءات أقل حتى. ومش باقول إن أنت لو مشغول معناها إن أنت toxic يعني عادي ما أنت جايز إن أنت تكون مشغول، بس الشخص ده بيتحجج بكده، لحد ما العلاقة بهتت لوحدها. فالطرف التاني بيفضل دايمًا يسأل نفسه هو المشكلة فيّا والّا هو اللي اتغيّر والّا في إيه يا جدعان أنا ما عملتش حاجة؟ بس الحقيقة إن الشخص اللي مش قادر يقولها بصراحة هو اللي اختار إنه يخلّيك أنت اللي توصل للنهاية دي بنَفْسك، ما حبّش إن هو يساعدك، حَب إنه يسيبك تايه لغاية ما أنت تختار إن هو خلاص بُص باقول لك إيه، خلاص إحنا سِبنا بعض كده. فأنت دلوقتي شُفت كل الأسباب بتاعة الشخص اللي مشي، هل كان مضطر والّا وإحنا قُلنا اللي هو دي الأسباب بعيدًا إنه ممكن يكون الشخص toxic ووِحِش يعني. فدلوقتي اللي فضل متعلّق ليه مش قادر يفهم؟ ده السؤال اللي إحنا محتاجين نفهمه برضه، لإن إحنا فهمنا اللي مشي ليه، بحيث إن الطرف اللي بيبقى متعلّق مش غبي ولا ضعيف، هو بس مش قادر يتقبّل إن العلاقة اللي كانت جزء من حياته انتهت بالشكل دوّة، شكل سخيف أوي. فيعني عارف اللي هو في حاجة داخلة عنده كده اللي هو في أمل مهما كان صغير إن ممكن اللي مشي ده ممكن يرجع، في حاجة ممكن تتصلّح، وعارف اللي هو إيه، ده بيخلّيك تفضل تسأل أسئلة ما لهاش إجابة، تقعد تدوّر في الرسايل القديمة، تدوّر في الهدايا، تحاول تفهم من التصرفات اللي كانت بتحصل زمان إيه اللي كان ناقص، يا ترى العيب كان فيّا والّا كان في إيه؟ أصل الإنسان غصبٍ عنّه، الإنسان بيمُر بمراحل معيّنة كده هي بتشتغل كده مرّة واحدة، يعني مثلًا أول مرحلة اسمها الحاجة للإغلاق. أصل عقلنا البشري مثلًا ما بيحبش النهايات اللي مش واضحة، بيبقى بالنسبة له النهايات دي سخيفة جدًا، أنت لو شُفت قصة نهايتها مش واضحة أو مش عاجباك، أنت هتحاول تخلق لها نهاية تانية، وعشان كده أي حد بيتعلق بعلاقة مش منتهية بيفضل يدوّر دايمًا على إجابة، المشكلة إن في حالات ما فيش إجابة مرضية مهما حاول، هو الإجابة دايمًا هتبقى وحشة، وما فيش سبب واحد تقدر تقول عليه هو ده اللي خلّاني أخسر العلاقة ديّة، وده بيخلّي فعلًا الشخص يدخل في دوامة سيئة جدًا من التفكير اللي ما لوش نهاية. ويخش في دوامة من الاكتئاب، وممكن ما يكونش عنده مثلًا المرحلة ديّة، ويكون مثلًا عنده المرحلة التانية، اللي هي الشعور بالنقص، وده أمر عادي جدًا إن هو ممكن يحصل مع المرحلة الأولى، لإن عقلك مش متكيّف مع القصة، عايز يدوّر على نهاية، فعايز يدوّر على سبب مقنع، فأنت بتدخل في مرحلة إن أنت بتدوّر على سبب، اللي هو هتلاقي مثلًا الشخص يلاقي حد كان قريب منه بِعِد من غير سبب واضح، فبيبدأ يراجع نفسه، ويقعد يسأل نفسه هو أنا مش كفاية يا جدعان؟ هو في عيب مش واخد بالي منه؟ وده ممكن يأثّر على ثقته بشكل كبير، والأمر ده غالبًا بيحصل لناس كتير، عارف اللي هو بيحس بشعور النقص، وبيحس إنه قليل، أو أنا مش محبوب، مع إن الحقيقة إن ممكن المشكلة مش فيه أصلًا، المشكلة إن العلاقة دي كان لازمًا تخلص، إن ممكن علاقة كانت هتضره يا سيدي، أو هو مش قادر إن هو يشوف الأمور دي كلّها، لإن هو مش عارف يفكّر بعقله، لإن هو محشور في نقطة إن قلبه المتكسّر دلوقتي اللي مش عارف يتعافى منه. وبتلاقي ناس على جانب آخر بتوصل للمرحلة التالتة، واللي هي واحدة من أفظع المراحل عامةً، إن في ناس عارف اللي هو إيه، عندها مرحلة الأمل الوهمي، في ناس لمّا حد بيبعد عنها بتفضل تقعد تفسّر أي حاجة على إنها علامات الرجوع، اللي هو إيه ده عزمتني على فرحها يبقى أكيد بتلمّح، عارف اللي هو هكذا، اللي هو ممكن رسالة عابرة، لايك على صورة قديمة، ذكرى كده جات في شات، memories مثلًا جات على الإنستجرام. وده للأسف بيخلّي البني آدم عايش في وهْم كبير، يعني وهْم صعب أوي، وما بيبدأش إن هو يبُص لحياته، لأ بيبدأ يرجع أصل فلان هيرجع لي، أصل كذا هنرجع لبعض، أصل فلان هيصالحني أنا متأكد، مع إن الطرف التاني خلاص هو حسم قراره مشي، ومش ناوي إن هو يبُص وراه حتى. فطبعًا دلوقتي أنت في دوّامة، ولو عدّيت بالمراحل ديّة أنت بتسأل نَفْسك اللي هو إزاي أفُك كل دوّة، إزاي أفُك الحبل وأتحرّر من العبث دوّة؟ الأمر دوّة مُعتمد على 3 خطوات، أول خطوة إنّك تقبل إن اللي مشي أخد قراره، هو لو كان عايز يفضل كان فضل، لو كان خيرًا لبقى، لو عنده كلام كان قاله، يعني تقبّل إنّك مش لازمًا تفهم كل حاجة، مش كل حاجة في الدنيا ليها تفسير، عارف اللي هو في حاجات أصلًا إحنا مش هنقدر إن إحنا نفهمها، تحتاج إن أنت تمشي بس عشان ما تتضرّش أكتر من كده، وتاني نقطة محتاج تفهم إنّك لازمًا تفصل المشاعر عن الواقع.
كتير مننا بيخش مثلًا في علاقات حُب وبيبدأ يقدّم بغباء من غير ما يبُص حتى ولا يشوف ولا يستقبل أي شيء، وبيستنزف لدرجة رهيبة. يعني أنا مثلًا مرّيت بشيء زي كده وكان شيء سيء جدًا وما أدركتوش غير بعد فوات الأوان. عارف اللي هو أنت بتكون في علاقة مع شخص أناني، أنت مش مُدرك إن هو بيستنزف مشاعرك ومش بيقدّم لك شيء، ولكن هو بيستمتع بإن هو بياخد مشاعرك وما بيقدّمش ليك حاجة. بس أنت مشكلتك إن أنت مش شايف الأمر دوّة، مش قادر إن أنت تستوعب الأمر ده. ليه؟ لإن حُبّك عميق، لإن اللي أنت حاسس بيه حاجة واللي حصل في الحقيقة حاجة تانية. عارف اللي هو العلاقة لو كانت تستحق كانت كمّلت، لو كانت سليمة ما كانتش انتهت بالشكل المؤلم دوّة. كان الإنسان هيحاول إن هو يطلّعها لك يعني في أقل شكل ضررًا ليه. لإيه؟ لإن أنت كنت هتفرق بالنسبة له، لو هو عنده ظروف معيّنة، لو هو عنده أسباب مقنعة ما كانش حتى هيحاول إن هو يأذيك. وتالت خطوة إنك لازمًا تبدأ بداية جديدة لنفسك، بدل ما تفضل متعلق بحبل مش مربوط في حاجة. لازمًا تكتشف إن أنت تحرر نفسك، تشوف اهتمامات جديدة، تنزل الgym طبيعي لازمًا خطوة أساسية في أي move on إن أنت تنزل الgym وتهتم بنفسك. أنا باهزر طبعًا، بس يعني أكيد يعني ما فيش مانع إن أنت تنزل الgym وما تربطش الgym بنقطة إن حد موجود في حياتك والّا لأ، لإن دي صحتك يعني، ده أكيد يعني. أنت لازمًا تخرج من الدايرة اللي أنت كنت فيها، لازمًا تشوف اهتمامات جديدة، لازمًا تعرف ناس جديدة، اعمل حاجات لنفسك، ما تقعدش تستنى حاجة مش بتيجي. أصل يعني زي ما قُلت لك فعلًا هو لو كان خيرًا لبقى. وفي النهاية مش كل علاقة لازمًا يكون ليها نهاية واضحة، بس ده مش معناه إنك تفضل متعلق بحبل مشدود في الهوا. أوقات الحل الوحيد هو إنك تفك إيدك وتسيب عادي، حتى لو ما فيش وداع، حتى لو ما فيش إجابة واضحة. مش كل اللي مشي كان قاصد يوجعك، ومش كل اللي فضل متعلق ضعيف. بحيث إن الحياة بتكمل والعلاقات اللي بتروح مش دايمًا كانت المفروض تفضل. وبس لو الحلقة دي لمستك أو حسيت إنك فيها ما تنساش تعمل follow البودكاست بيني وبين نفسي دلوقتي على يوتيوب، فيسبوك، سبوتيفاي عشان توصلك الحلقات الجديدة أول ما تنزل. ولو شايف إن في حد محتاج يسمع الكلام دوّة ابعت له الحلقة، ويمكن يكون ده المفتاح اللي يخلّيه يفك الحبل ده أخيرًا. ولو عندك ترشيح لأي موضوع ما تنساش تكتبه تحت في الكومنتس. ويا رب كلكم تخشوا الجنة، وأتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا. كان معاكم أحمد غنيمي، ودي كانت حلقة جديدة من بيني وبين نفسي، وسلام.